ورحمة الله وبركاته. دائما مع الجدع مشترك علمي مادة الرياضيات في درس عموميات حول الدوال جينيراليتي سور لي فونكسيون. دونك هذا الجزء الثالث من الدرس. دونك الجزء الأول كانت فيه مجموعة تعريف، غادي نحط الرابط ديالو هنا اللي بغى يزيد يفهم مجموعة تعريف، كاين أمثلة عديدة. الجزء الثاني هضرنا فيه على ليماج اي لونتيسيدون وحطينا واحد ليكزامبل ولا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك الجزء الثالث ان شاء الله غنهضروا على لا باريتي دي فونكسيون، زوجيه الداله، دراسه الزوجيه، ليتود دو لا باريتي دي فونكسيون. دونك داله زوجيه وداله فرديه باش كنميزوا بيناتهم. ودائما غير اللي نشير ليه بانه الدوال اما كتكون داله زوجيه او لا كتكون داله فرديه او لا ما كتكون ما زوجيه ما فرديه. شحال من واحد تيقول لا الا ما كانتش فرديه غتكون زوجيه ولا ما كانت زوجيه غتكون فرديه. كنلقاو دوال اللي ما هما زوجيين ما هما فرديين صافي. دونك لي فونكسيون بير اي لي فونكسيون امبير وغنزيدوا لي فونكسيون بيريوديك صافي. دونك لي فونكسيون بير الفقره الاولى غنهضروا على لي فونكسيون بير. بعد ما شفنا انواع الدوال، كاين الدوال لي فونكسيون راسيونيل، لي فونكسيون ايراسيونيل، لي فونكسيون بولينوم، يعني هاد الانواع ديال الدوال. دونك حنا غنشوفوا دابا دوال زوجيه والدوال الفرديه. دونك فوقاش كنقولوا بان اون فونكسيون اي بير. دونك هادي نحطوا واحد لا ديفينيسيون. une fonction f hyper si et seulement si. Donc f hyper si et seulement si, ou là, si et seulement si, quel que soit i, quel que soit x. donc ما قريتوش المنطق، مهما يكون x quel que soit، ديك مهما كنكتبوها هكا. دونك نتوما ما تركزوش معايا في هاد العلاقات هذه، كتعني si et seulement si او لا كتعني équivalente quel que soit x، يعني مهما يكون x كينتمي ليا دي دو اف خص تحققوا ليا جوج الحوايج. الحاجه الاولى هي خص الا كانت x، دونك كيف ما بغات تكون x من دي دو اف خص ناقص x تكون كتنتمي ليا دي دو اف. اي اوسي خص من نحسب الصوره ديال ناقص x نلقى هي اف اكس. دونك هنا تنهضروا على داله الزوجيه صافي. هذه لا ديفينيسيون ديال فونكسيون بير. دونك اف اي بير si seulement si quel que soit x appartient de f moins x appartient de f et f de moins x est égal à f de x. دونك تنبدا بالشرط الاولاني اللي هو يعني كل عدد من مجموعه التعريف الا وعنده المقابل ديالو. يعني داك المجال داك مجموعه التعريف اللي لقيت كتكون متماثله فيها كاع الاعداد اللي فيها الا وعندهم مقابل صافي. كاع الاعداد اللي فيها الا وعندهم مقابل، وركزوا على هذه مزيان، كاع الاعداد اللي فيها الا وعندهم مقابل. دونك هنا من هذا التعريف نقدروا نخرجوا واحد الخاصيه. دونك بروبريتي، هذه الخاصيه اش كتقول بانه الا كانت دونك اون فونكسيون اف hyper هاد الشيء كيعطينا اف hyper équivalent ان لا كورب، يعني ان سي دو اف اي سيميتريك. هادشي هادي غتنفعنا في التمثيل المبياني. اي سيميتريك بار rapport à l'axe des ordonnées. نشرح. قلنا سي دو اف، قلنا الا مشينا دابا خدمنا وبينا بان هذه الداله اف بانها داله زوجيه يعني فونكسيون بير، وكنا وصلنا للتمثيل البياني واحد الفقره. المهم كيكون اسئله متنوعه كتوصل واحد السؤال فيه رسم التمثيل البياني، يكفي انك تاخذ غير واحد المجال من ديك المجال اللي كتدرس فيه، يعني جزء من داك المجال، وكت تخدموا على واحد الجزء خصو يكون متماثل بالنسبه للمحور الاراتب مثلا. دونك حنا كنا خدامين ياك رسمنا التمثيل البياني في هذا المجال من 0 حتى بلس انفيني. رسمنا التمثيل البياني لقيناه داير هكا صافي.
انا هاد الداله كتعرفها بانها داله زوجيه. دونك بما انها زوجيه غتكون متماثله بالنسبه لمحور الاراتب. شنو هي متماثله؟ يعني غيكون تماثل. الا طويت هاد الصفحه هادي طويتها هكا غادي تجيني اختها دايره هكا. صافي. دونك يكفي انني نرسم غير هذا ومن بعد نستنتج هذا. صافي. دونك هذه كتسمى فونكسيون بير متماثله بالنسبه لمحور الاراتب. مزيان. دونك نمشيو نشوفوا مثلا دابا الداله عندي دايره هكا. دونك حتى هذه غتكون دايره هكا. دونك الا جينا نشوفوا راه نلقاو التماثل. هانت داله غاديه هكا. دونك حد هنا التماثل المحوري ديالها دونك متماثله بالنسبه لمحور الاراتب. مزيان. نهضروا دابا على الداله الفرديه. دوزيام شوز لي فونكسيون امبير. لي فونكسيون امبير نحطوا لا ديفينيسيون. دونك f est impair si et seulement si نفس الشرط quel que soit x appartient à d de f on a نفس الشيء moins x appartient à d de f et هنا فين كيختلفوا f اللي ناقص x كتخرج ديك الناقص على برا. نشرح دابا. كنقولوا بان f داله فرديه وقت ما تحقق لي هذا الشرط. كيف ما بغى يكون x كينتمي ل d de f ناقص x خصها تكون يعني اي عدد من مجموعات التعريف الا وعنده مقابل ديالو. اي عدد من مجموعات التعريف شنو المقابل؟ هو كان عدد موجب الا وعنده السالب اللي مقابل معاه، ولا كان عدد سالب الا وعنده الموجب اللي مقابل معاه، يعني ان المجال متماثل. مزيان. مهما يكون كيف ما بغى يكون x من مجموعه التعريف الا وعنده مقابل ديالو. هو صوره ناقص x كتعطينا ناقص f ل x. دونك هذا هو الفرق بين الداله الزوجيه والفرديه. هنا f فاش كتحسب f ناقص x كتلقى ناقص f ل x، والاخرى فاش كتحسب f ناقص x كتلقى f ل x. صافي. مزيان. دونك يمكننا نستنتجوا واحد البروبريتي نفس الخاصيه. البروبريتي اش كتقول لك؟ بانه كل داله بلا ما نكتب يعني انه الداله الفرديه كتكون متماثله بالنسبه للمركز المعلم. بالنسبه للداله الزوجيه كتكون متماثله بالنسبه للمحور افاصيل. هذه كتكون سيميتريك بارابور ا لوريجين دو روبير. صافي. دونك الا كانت عندي الداله دايره هكا مثلا هكا، فين هو مركز المعلم؟ هو هذا ياك. دونك خصني ندير التماثل المركزي، التماثل بالنسبه لهذه النقطه. دونك التماثل بالنسبه لهذه النقطه هكا غادي يكون وغادي يطلع وغادي يهبط. صافي. دونك الا جينا التماثل المركزي هو هذا. صافي. دونك هذه الداله الفرديه كتكون متماثله بالنسبه الداله الفرديه كتكون متماثله بالنسبه لمركز المعلم، والداله الزوجيه كتكون متماثله بالنسبه لمحور الاراتب. مزيان. نشوفوا الداله الدوريه. دونك الداله الدوريه une fonction f est périodique. 3 les fonctions qui sont périodiques. La définition. Une fonction f est périodique de période t si et seulement si quel que soit x appartient. Donc تنقولوا بان f est بلا ما نكتب داكشي كامل نكتب التعريف. f est périodique de période t فوقاش si et seulement si quel que soit x appartient à d de f. كيف ما بغى يكون هاد العلامه هذه اللي كندير هنا هذه كيل كسوا كيف ما بغى يكون x كينتمي ل d de f اشنو غادي نلقاو؟ on a x plus t حتى هو تينتمي ل d de f et الصوره ديال x plus t كتعطينا الصوره ديال x. هادشي كله غنشوفه في التمارين غادي يبان لينا بسيط، ماشي شي حاجه اللي راها صعيبه، بسيط جدا. مزيان. بالنسبه للخاصيه دونك نخليو واحد هنا دونك التعريف يكون مضبوط. بالنسبه للتمارين حنا غنشوفوهم. فونكسيون بيريوديك اللي بغيت نعطي المثال بيريوديك بحال هذه. دونك هذه كنشوفوها كي كدير هكا دونك
يعني الا جينا نشوفوا البيريود ديالها راه هادشي اللي قرينا في فيزيك الا عقلتوا على الدرس فيزيك. دونك هذا هو البيريود ديال الداله، او الا بغيت تاخذ هاد النقطه لهاد النقطه، دونك من هنا حتى لهنا هذا هو البيريود ديال هاد الداله. دونك هذه كتسمى لا فونكسيون بيريوديك. صافي. المهم نحاولوا ننتقلوا لحاجه اخرى. نعم نحبس هنا ونحاول نحط لكم هاد التمرين هذا باش تشوفوه، نصحوه في الجزء الثاني ان شاء الله. دونك التمرين تيقول بانه سوا اف، حاولوا تكتبوا عندكم سوا اف جي et H 3 fonctions numériques. 3 fonctions numériques. 3 fonctions numériques telles que f de x est égal à 3x au carré moins 1 sur x au carré moins 4. G de x est égal à 3x à la puissance 3 moins 4x sur x au carré plus 2. H de x est égal à 5 cosinus 4x moins 1. Donc les questions ديما مجموعة تعريف. A. Déterminer أول سؤال كيتحط attendez. أول سؤال تيتحط هو déterminer d de f، يعني مجموعة تعريف ديال f، le domaine de définition de f et le domaine de définition de g et le domaine de définition de h. Deuxième question. Étudier la parité de chacune des fonctions f, g et h. Donc غتحدد لي الزوجية، واش f زوجية ولا فردية، واش g زوجية ولا فردية، واش h زوجية ولا فردية، واش f زوجية ولا فردية أو لا ما زوجية ما فردية. راه ممكن تلقاو ما هي زوجية ما هي فردية، لما تحققوش دوك الشرطين واحد فيهم ما يتحققش كتحبس كتقول الدالة ماشي بزوجية وماشي فردية، ni pair ni impair. Donc c'est montrer que h est périodique de période t est égal à pi sur 2. Donc في الجزء الموالي ان شاء الله، في الجزء الرابع ان شاء الله، الجزء الرابع غادي يكون فيه تحت التمرين مع تمارين اخرى ان شاء الله. صافي، يلا السلام عليكم وتحية لكم. السلام.